حبايب قلبي، مساكم الخير او صباح الخير. شلون الصحة؟ شلون الاحوال؟ شوف حبايب قلبي، الانضمام للقناة التلي شوف سهلة كلش. قناة الشحن مالتنا اللي بيها شحن جواهر او شحن ذهب وشحن فتح توج وتأمين توج، تفعيل فارس، زين، تفعيل لواء، كل شيء موجود يم الحج. تضغط على التلي، تجي على البحث، سهلة كلش. باع يا ولد، تجي بالبحث تحط علامة الهاشتاج هذا، ال at، مو الهاشتاج، ال at، تمام، علامة ال at، وتكتب MOOOS123. طلعت لك شحن ذهب جواهر فارس clan حج مصطفى، اول واحد، تضغط عليها. تمام حبايب قلبي، هاي القناة مالتنا. بس اهم شيء اول ما تطب تسوي انضمام منا، هاي جوا تسوي انضمام. حاليا العرض 2.25 مليون ب10 اسيا. هاي شحن جواهر عن طريق الايدا وداخل الحساب، تفعيل فارس او لواء. هاي حسابات، هم عندنا حسابات للبيع. هاي انا بالليل منطق عندي اسويها 2.3 مليون. تمام حبايب قلبي، اهم شيء الاشتراك. see you. اللي يريد الكل من جيش الحج ينضم ويانا بالقناة. تحياتي لكم.